السكنة هنايا راه زوينة الا كان عندك الفلوس وغتقلب على شي بلاصة فين دير الفيلا. اجي الفوندي lycée français international d'Agadir. انا الا بغيت تقرا فيه خصك الفلوس، خصك تكا. جيت لاكادير باي، وحده من بين البلايص الزوينين هنايا في اكادير. بالنسبة لهنايا راه كاينين فيهم قهاوي وريستورات. بالنسبة للقهاوي حاليا دابا راه مسدودين، ما كيحلوا حتى مورا المغرب. السلام عليكم، كنتمنى ان شاء الله الخوت تكونوا كاملين بخير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديروا واحد الجولة رمضانيه في واحد من بين ارقى الاحياء في اكادير. غنشوفوا الاجواء ديال رمضان كيفاش كدوز هنايا، وغادي نشوفوا واش الاجواء ديال رمضان بحالها بحال اللي كنعيشوا في الاحياء الشعبية. كنتواجد بالضبط حدا مرجان. هنا راه كاينين فيه les grandes surfaces بحال مرجان، بحال استقبال، سانيلي، الكتروبلانيت و bricolage. فهاد الساحة هادي الكبيرة هنا كاين parking الا كنتو باغي تمشيو لوحده بين هاد البلايص اللي كاينين هنايا، تباركيو هنايا وتمشيو تقضيو الاغراض ديالكم في هاد المحلات اللي كاينين هنايا. واحد الزرع ديال اليوم اخي مع وصلت للفوندي هو يتحرك العجاج. دابا راه الصوت راه ما يتسمعش مزيان لحقاش العجاج غادي كيتزاد غادي كيتجهد، ولكن ماشي مشكل. لا غادي نديرو واحد الجولة رمضانيه في الحي ديال الفوندي من ارقى الاحياء هنا في اكادير. شوفوا الاجواء كيفاش كدوز هنايا، واش بحالها بحال الاحياء الشعبية راه باينة. لا انا كاين في الوسط ديال الحي ديال الفوندي. هنا كما كتشوفوا كاينين الفيلات والطريق راه كدي direct للبحر. وهنايا فوندي راه فيهم الفيلات والاقامات. حنا غادي نديروا واحد الجولة شاملة هنايا كما كتشوفوا، غنسركلوا هذا الشيء كامل زنقه زنقه. الفيلات هنا كيتقادوا. وسمحوا لي الا كاين العجاج. وكاينين جوج ديال البلايص اللي فيهم جوج ديال الاحياء اللي كاينين هنا في اكادير فيهم الفيلات ومزيانين. كنهضر على الفيلات الفاخرة، كاين فوندي، الحي ديال فوندي وإليغ. بالنسبة للاحياء بجوج، واحد كاين حدا البحر واحد كاين في الفوق. راه déjà درت واحد الفيديو تما، راه داك النهار فاش مشيت لل barrage راه دزت على إليغ. وانا كنفضل فوندي، عرفتو علاش؟ لحقاش قراب للبحر، فيلات هنا قراب للبحر، تسكن هنايا تمشي direct la plage. العجاج غادي وكيتزاد والله العظيم الا ما خلى الله وصافي. شتو ال train ديال اصغر train في المغرب، ها هو. ها هو اصغر train في المغرب. الله يعمرو ركب في هاد التراني يقولها ليا. راه ال départ كيديروا من الحديقة ديال la vallée des oiseaux ولا كيجي دابا الفوندي. الحمد لله الاجواء اجواء ممطره في هاد الايام المباركة، في هاد الشهر المبارك شهر رمضان. كنحمد الله وكنشكروه. صبط واحد الشتا اليوم، البارح في الليل واليوم في الصباح، شتي ويا سلام. الحمد لله كنحمد الله وكنشكروه على هاد الامطار الخير. جيت لاكادير باي، وحده من بين البلايص الزوينين هنايا في اكادير. بالنسبة لهنايا راه كاينين فيهم قهاوي وريستورات. بالنسبة للقهاوي حاليا دابا راه مسدودين، ما كيحلوا حتى مورا المغرب. وفي الايام العادية انا تيكون مروج تيكون عامر. كما كتشوفوا هنا كاينين الاقامات والتحت ديالهم كاينين قهاوي، ريستورات، كاينين المحلات ديال الحوايج. غادي نديرو واحد جولة هنايا، نمشيو نيشان نشوفو شنو كاين في الطواله اللي كدير المرجان. بالنسبة لهنا كاينين فيه محلات ديال الماكلة، ديال الحوايج، بيتزيريا. البيتزا راه محلولة، لا ساده. طريق النيشان، طريق المرجان. كاع القهاوي راه سادين. المشكل اللي كنعاني منه هو العجاج. كاينه واحد المدرسة هنايا français، لا lycée français international d'Agadir. انا الا بغيت تقرا فيه خصك الفلوس، خصك تكا. L'embouteillage اكادير بي. غادي في الاتجاه ديال البلايص اللي فيهم لوطيلات، فونتي وصونابا تا هو مخلطه هنا. كاين الاقامات، الفيلات، لوطيلات. اللوطيلات هنايا راه لوطيلات 5 étoiles. هادو كاملين اللي كتشوفوا هادو راه الفنادق، هادو الاوتيلات راه قراب للبحر، تقريبا واحد 10 دقائق البحر ديال اكادير كامل. فهاد الصف كامل كاع اللي كتشوفوا. غنرجعوا للبلاصه اللي فيها الفيلات. ما فين غادي نمشيو؟ تبارك الله هنايا اوتيلات كاينين هنايا كبار. احنا دخلنا الفيلات. واحد الفيديو كنت درتو في إليغ، جاني واحد التعليق باقي عاقل عليه، ما عقلتش باقي واش بنت ولا دري، قال لي واخا يعطوني السكنة في إليغ ما غاديش نسكن تما. بيكالات électriques هذا واقيلا كيتكراو. عرفتوا شنو هو الحي ديال إليغ؟ الحي ديال إليغ واحد من بين ارقى الاحياء في اكادير، هو الثاني من بعد صونابا. باش تسكن تما خصك يكون عندك الفلوس. واقيلا déjà دزت هنا ياك، déjà دزت واقيلا من هنايا، والله ما عرفت، هادشي متشابه. الحي ديال فونتي بلاصة راه calme، هنايا راه calme، السكنة هنايا راه زوينة الا كان عندك الفلوس وكتقلب على شي بلاصة فين دير الفيلا اجي الفونتي. ما بغيتيش فونتي سير لإليغ. بالنسبة l'avantage اللي كاين في إليغ هو ما فيهش l'humidité بحال هنايا. هنا راه كاينه l'humidité لحقاش قريب للبحر. تبارك الله هنايا راه كبير. ها واحد البقعة هنايا، واحد البقعة شفتوها، اللي بغى يدير الفيلا، اللي عنده الفلوس يبقى يبني شي فيلا يجي يشريها. لكن راه عرفتي هنا شحال وصل المترو، راه غير الحي محمدي راه تقريبا ما بين 10000 حتى 11000 درهم للمتر. وخلي عليكم هنايا اللي قريب للبحر، هنا غالي الفيلات هنا، والبقع هنايا راه حتى هما غاليين، والبقع راه قلال. شحال تكون، شحال يكون ديال المترو هنايا؟ ملايين، ماشي مليون، ملايين، الملايين. وبالنسبة للاجواء هنايا ديال رمضان راه ما كل واحد هنايا داخل سوق راسو، الطوموبيل ديالو، الحديدة ديالو. هنا راه صحاب الفلوس، صحاب الصرف ديال اكادير هنا فين ساكنين. اليوم 13 في رمضان، اليوم الجمعة، هذه هي الجمعة الثانية في رمضان، راه ما بقى ليه والو يمشي، عاد واحد 17 يوم ولا 16، ما بقى والو العشر الاواخر. خص الواحد يستغل ما تبقى من رمضان. رمضان راه ديال الصلاة والعبادة. ندخلو كاع مع ال secteur، انا راه غير كنخربق في الاحياء هنايا، كندخل مع شي شارع كيتبان ليا شارع كندخل منه باش نديرو واحد الجولة رمضانيه في فونتي. داك النهار درت واحد الفيديو في الدواوير ديال عيد حماد، امالو، اجنان، هادشي هذا ثلاث الدواوير. وشفنا العين البارده ديال عيد حماد. هذيك راه العين البارده، كاينه العين البارده وكاينه العين السخونه. والعجاج مجهد. الرياح ضدي الان، غير سمحوا لي اليوم الفيديو معجج. هذه هي الاجواء ديال اكادير كدا دايرة، العجاج، الشتا، الصاد، الشمس، الضبابه. حنا مولفين الجو ديال اكادير داير بحال هكا. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم، شكون قال بلي راه غيكون العجاج اليوم من بعد الشتا اللي صبات في الصباح؟ واحد الشتيوه يا سلام صبات اليوم والبارح، الشتا ديال النفع ومجهده، كتصب شوية مجهده وكتحبس، كدوز عاوتاني واحد نص ساعة كتصب عاوتاني. الشتا ديال النفع الحمد لله هنا في اكادير من ال départ ديال رمضان. اللهم صيبا نافعة، اللهم سقينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. الحمد لله من بعد سنوات ديال الجفاف الله امطرنا في هذا الشهر المبارك، شهر رمضان. كنحمدوا الله وكنشكروه. وشحال والحمد لله شحال من حاجة في هذا رمضان راه تيسرات وزيانت، كنحمدوا الله وكنشكروه. هذا راه المسجد، شفتوا الجامع هنا فين كيصليو الناس ديال فونتي، راه ما كاينش الجامع هنايا كما كتشوفوا. هذا هو الجامع، مسجد ديال النساء راه كيطون. الصراحة ما عرفتش علاش ما تبناش هنايا مسجد، normalement هنا خصو جامع. ها هو هما خرجوا الزرابي باش تضربهم الشمس. لا هنا واقيلا كيصلوا فيه الا كان عامر على حسب التراويح. هنا الجامع ديال ولا البلاصة فين كيصليو الناس ديال فونتي. رجعت للبلاصه اللي بديت فيها الفيديو. رجعت للبلاصه اللي بديت فيها الفيديو حدا مرجان. هادشي اللي كاين في الجولة ديالنا ديال اليوم. الصراحة العجاج ما خلانيش باش انني نصور على خاطري، العجاج مجهد، وكنحمد الله وكنشكرو الحمد لله. راه صورنا في العجاج، صورنا في الصاد، وصورنا في الشتاء. هذه هي الاجواء ديال اكادير. وصلنا لنهاية ديال هذا الفيديو، كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش انكم تقولوا لي في التعاليق اشنا هي البلاصة اللي بغيتوني انني ندير فيها ال vlog الجاي. حي من الاحياء ديال اكادير، فيما كان، سواء الانسكان، القليعه، تيكيوين. المهم قولوا لي الاراء ديالكم في التعاليق. وصلنا لنهاية ديال هذا الفيديو، طلعوا لي فروسكم، رمضان مبارك كريم، وما تنساوش انكم تستغلوا هاد العشر الاواخر ديال رمضان. طلعوا لي فروسكم، والسلام عليكم ورحمة الله.